انا محتاج لك يابا، محتاج لك قوي، محتاج لك جدا. انا بحبك، انت ابويا اللي ربنا وصاني عليه. انت ابويا يا حاج، انت سندي، انت عكازي. انا من غيرك تايه. مش معقولة برضو يا حاج يبقى عندي النهاردة 54 سنة، ومن يوم ما وقيت على الدنيا لحد النهاردة ما لقيتكش جنبي. دايما بلاقيك بتبعد عني، كل ما اقرب منك انت بتبعد، كل ما اقرب منك تهني وتقل مني وتتعمد تهني قدام الناس وتشتمني بألفاظ وحشة قوي، ألفاظ ما تتقالش، وتدعي عليا دعاوى وحشة قوي أكنك بتدعي على واحد عدو لك ولا على واحد كافر. ده أنا ابنك يا حاج، ابنك الكبير. ابني وقع من البلكونة من الدور الرابع وكان بيموت. الدنيا كلها جت لابني وسألت عليه، وانت ما هنش عليك تسأل عليه مجرد السؤال. انا جاني جلطة واترميت في المستشفى وعملت دعامات على قلبي، ما هنش عليك تسأل. كل ده وبقرب منك، واكتر من كده بكتير انت عملت فيا، اكتر من كده بكتير. كلام ما ينفعش احكيه في فيديو ولا على العلن. كل اللي انا عايز اقوله واللي اقدر اقوله ان انا محتاج لك قوي يا حاج. مهما عملت فيا محتاج لك. بتكرهني، انا بحبك ومحتاج لك، محتاج لك يا حاج. كل ما اقرب منك ليه تبعدني؟ ليه تقل مني؟ ده انا عندي 54 سنة، انا اصغر عيل في ولادي عنده 22 سنة. مش هقول لك ما ينفعش، لان انت المفروض تكون عارف انه ما ينفعش. حتى لو انا وحش يا حاج، انا ابنك، ابنك الكبير، وانا مش وحش ولا حاجة. ماليش في سلوك وحش، ما بمشيش مع حد وحش، ما بمشيش مع حد متعاص. كل معارفي وحبايبي واصحابي ناس نظيفة، ما بقعدش الا في اماكن نظيفة عشان ما حدش يشبهني ولا حد يبقى سبب في سوء لسوم عليا او في سوء سمعتي. انا كبيرك يا حاج وانت كبيري. انا عايش على اسمك وعلى حسك ومحتاج لك، محتاج لك تمسح لي دموعي، تملس بايدك على شعري، تطبطب عليا، تاخدني في حضنك، اشكي لك واحكي لك اوجاعي. محتاج لحضنك يا حاج، محتاج لكلمة حلوة منك، محتاج لدعوة حلوة منك. تدعي لي مش تدعي عليا، تدعي لي يا حاج مش تدعي عليا. محتاج لك قوي يابا، محتاج لك. ربنا يسامحك يا حاج، ربنا يسامحك. انا مسامحك وبدعي ربنا يسامحك. انا مسامحك عشان بحبك، عشان انت ابويا، ابويا يا حاج. ان كنت بقى بتكرهني فدي حاجة بتخصك، انما انا بحبك، بحبك يا حاج.